لقاء وموعد مع مشاهير النجوم، والنهاردة هنتكلم عن النجم المتألق الرائع أمير كرارة. لو معايا ست زيك عمري ما افكر هنا. لو معايا ست زيك كنت ابقى واحد تاني خالص، واحد غير اللي انت شايفاه. نبذة سريعة مختصرة عن حياته الفنية. الفنان الجميل أمير كرارة ممثل ومذيع مصري، ولد يوم 10/10 عام 1977، وينتمي لعائلة فنية عريقة، فهو الحفيد المباشر للفنان الراحل محمود شكوكو. لو حياتي كانت وجعتكم فموتي هيوجعكم اكتر بكتير، والميت ما بيتوجعش. اكتشفه الإعلامي طارق نور وقدمه في بدايته في مجال الإعلانات، ليذهب بعدها إلى الشهرة عندما قدم برنامج ستار ميكر عام 2002، ثم توجه إلى عالم التمثيل في نفس العام 2002 من خلال سيت كوم شباب أونلاين. ملمومين على واحد وعاملين رجاله شويه عرر. بقول لك ايه، لولا انك ظابط ومحمي بدلتك الميري كنت عرفتك مين الراجل ومين اللي عامل فيها راجل. بدله مين يا رحمه؟ انا عندي استعداد اسيب الشغلانه دي، بس بعد ما اعرفك مين هو سليم الانصاري. راجل. وأول ظهور له كان عام 1992 في فيلم آيس كريم في جليم مع النجم عمرو دياب في دور صغير جدا. الفنان أمير كرارة حاصل على كلية سياحة وفنادق، وهو من مواليد محافظة القاهرة. تزوج الفنان أمير كرارة من هند صلاح عام 2010، ولديه من الأولاد سليم وليلى ونيلي كرارة. يا بنت انت تفضلي من ساعه ما عيني وقعت عليكي مكتوب على اسمي، وبعدين بوخارست لو عيل ولا عويل وكلمته بتمشي على الكل. يعني نهدى كده وخمسه عقل عشان الدنيا تمشي، عشان تفرحي قريب. بجد يا سيد؟ يا دي النيله. شارك في مسلسل العم نور عام 2003، وفيلم أحلى الأوقات عام 2004، ومسلسل اللي اختشوا ماتوا، وفيلم زكي شان. وفي عام 2007 عمل مسلسل لحظات حرجة الجزء الأول، وفيلم عمليات خاصة، ومسلسل دموع القمر عام 2008، ومسلسل أنا قلبي دليلي، ومسلسل خاص جدا، وفيلم ليالي الحب عام 2009. وفي عام 2010 عمل مسلسل لحظات حرجة الجزء الثاني، وحقق مسلسل المواطن إكس نجاحا كبيرا، وجعل الشركة المنتجة تعيد التجربة مع نفس الطاقم في عام 2012 في مسلسل طرف ثالث. لا انا زي ما قلت لك، انا بشوف كل اللي حواليا عاملين ازاي، بشوف مين بيحبني ومين بيحبنيش. انا طيب معاك، بس انا عارف انت ما بتحبنيش على فكره، بس هحط لك حد كده معين مش هدخلك، مش هعديه. قدم مستحيل. مسلسل نسل مستحيل. الأغراب عام 2021 مع النجم أحمد السقا، وحصل على جوائز عديدة، منها جائزة أفضل ممثل في رمضان 2020 عن مسلسل الاختيار، وحصل على جائزة أفضل ممثل عربي عام 2019 في حفل الموريكس عن مسلسل كلبش 2. حصل على جائزة أحسن ممثل عربي في مهرجان تايكي الثالث المقام في الأردن عن دوره في فيلم حرب كرموز عام 2018، ومسلسل كلبش 2، ومسلسل الاختيار مع كريم عبد العزيز وأحمد السقا. دي كانت نبذة سريعة مختصرة عن النجم أمير كرارة.